شفت اثنين كثير حلوين وكثير محمس اسالهم شو سر جمالهم. تعالوا معي. Sorry, sorry, hi, sorry، معك سمير هاشمي من page دكتور بيوتي. ناخذ وقتكم دقيقة بس؟ ايه تفضل، بس مستعجل شوي يعني. بس بدي اقول لك اسم الله، شو سر جمالك؟ لفتي لي نظري اسم الله من هونيك ويخزلان عنكم. Merci, merci. امي وبيي اهم شيء. ايه، وبهتم بحالي كثير. Wow, wow، خطيرة guys، اسم الله عليك، على فكرة مرسومة رسم، اسم الله. ميرسي. لفت لي نظري اسم الله سمارك، حدا بيقول لك شيء؟ ايه، الكل بيقول لي سماري احلى شيء فيي، يعني بيجذب. على فكرة جذبتيني، عشان هيك جيت اسالك شو سر جمالك. ايه. اسم الله عليكم، عن جد اثنيناتكم حلوين، عشان هيك حابب اسالكم الاثنين شو سر جمالكم اسم الله. شو بتقربك؟ اختي. Wow guys، اختها، فكرتها رفيقتي. مبينة اختي. اسم الله، لا بتشبهك، بس انت سمرا هي بيضة. ايه مزبوط، ايه. طيب ما بدي اسالك، انت عامله شي عملية تجميل او بوتوكس او filler؟ لا ولا مرة. ولا شيء. وكمان ما بفكر اعمل يعني لبعدين. طيب بتستعملي شيء لوجهك؟ ايه، ماسكات وسيروم وهالقصص. طيب فيني اعرف تقريبا ال price قد ايه؟ وشو بيعمل السيروم اللي عم تستعمليه؟ هلا هن بيوصلوا تقريبا كلهم maximum 100 دولار كلهم سوا. اول شيء انه بخلوا البشرة ناعمة، ما بيطلع حبوب. والله انت ناعمة. ميرسي. يعني كيف بدي اقول لك، كل شيء طبيعي بستعمله، انا بستعمل شيء هيدا. Okay. طيب بقى بدي اسالك سؤال، انت مع عمليات التجميل ولا ضد؟ وشو بتعطي نصيحة لكل امرأة لتحافظ على جمالها؟ انا مع العمليات اذا البنت بحاجة اكيد. Okay. يعني اذا شايفه حالها مش حلوة او شيء okay، بس صار انه صارت هيك، كيف بدي اقول لك، عملية تقليد، صارت موضة اصلا عمليات. Guys عم تحكي مزبوط. وهلا اذا بتشوف كل بنت، بتشوف بنت عامله بوتوكس او filler او شيء، بتغار منها، بتروح بتعمل عملية. Wow, wow، خطيرة. انا ضد هالشيء. عن جد خطيرة انت اسم الله. قال لك على فكرة اسم الله مرسومة رسم. ميرسي. طيب بدي اسالك سؤال، شو النصيحة طيب بدك تعطيها؟ انا بنصح كل بنت تبقى على طبيعتها، يعني برافو. تهتم بحالها، تحط كريمات وكل شيء، مهم تبقى على طبيعتها. خذوا هالنصيحة عن جد. طيب بعد بدي اسالك، شو اكثر شيء بتحبيه بوجهك؟ منخار. Guys، بفكر عامله عملية. على فكرة مبين انك عملتيه واسم الله مرسوم رسم. Guys شوفوا منخارها قد ايه حلو، عن جد بيقولوا لك انك عملتيه؟ والله ايه. اسم الله عن جد. طلع على امي. زلان عندي كمان هيك منخارة. فكرة كثير مرسوم. بيشبهوكي لشي حدا؟ الفنانين ايه هيك؟ بيشبهوني لوحدة تركية. تركية؟ وكمان لوحدة هندية كمان بتشبهها. بس انت اسم الله احلى من الهندية ومن التركية. بس. طب بدي اسالك شو سر جمالك انت كمان؟ عيوني. اختها كمان. اسم الله. عيوني. على فكرة عيونك اسم الله كبار وحلوين. ميرسي. بدي لكم thank you كثير لكم، شفتكم رايحين يمكن على الكافيه صح؟ أو ايه شي مرة؟ مزبوط لهون. Okay، وحبيت هيك اسالكم شو سر جمالكم، لفتوا لي نظري. Thank you كثير لك. ميرسي. Bye bye.